السلام عليكم، ندعو الربي ان شاء الله يعطيكم الصحة، الحمد لله يا ربي. عجبكم ال vlog تاع الروس؟ الله الله، مسكين سمير غير هو اللي كان خاسر، دار coup de ciseaux وندم، ما عندنا ما نديرو، ندعو الربي ان شاء الله هكذا ولا اكثر. غير دخلنا الجزائر درنا سكانر ولقاو عنده fracture، عشا مسكين يدير في rééducation، دعوه شوية صعيبة. انا قلت له علاش ما نديروش vacances خفيف ظريف وما نرتاحوا شوية. حوسنا على كاش فيزا ولا ما كانش، les rendez-vous ما كانش كيما تونس، هما جيراننا هما اللي قرب لينا، ما كانش كاع les protocoles. خممنا وشفنا، قلنا هاي نشوفوا Discovery Tunisie، هذه يعطوا لك كاع les infos واش صار تماك. les médias في الجزائر كل واحد واش يحكي، وحنا قلنا نروحوا نشوفوا بعيننا، واحد ما يقلي علينا. هذه هي، ديسيدينا نروحوا تونس، ما لقيناش les vols. La preuve هذه les Algériens يروحوا الله الله، لقينا ال vol غير الجزائر عنابه، قلنا هيا نروحوا لتماك نجوزوها في طريق خفيف ظريف وندخلوا على طبرقه. عيطنا واحد صحيبنا قلنا له واش كاين، دعوه مليحة، قالنا ما تكسروش راسكم، ارواحوا انا نتهلا فيكم. دوك تبعوا vlog تاعنا Tunisie، سمير ورمزي، يا خا نفكركم في l'inspecteur طاهر، دوك تشوفوا الله الله. دور ربي ان شاء الله، هاهم لك ثلاثي الخطير، نحن مقلعين الله الله. لا مازال الرابع خطير، هاولي. الرابع خطير، ما عندوش passeport، حنا تم sur place، قولي passeport اوبتي كلوب. روسيا تونس خاوتي. معليش normal مختار، كيش يقولوا تونسية برشا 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 توا انا جايين، انا جايين. مختار نقول لك حاجة، خليك امانه نويسو ما كان رانا retard parce que شحال الساعة؟ هاي ليك exactement، انا رايحين دركا تونس، رانا جايين رانا جايين رانا جايين. السلام عليكم، دور ربي ان شاء الله. هاوليك سمير. وعليكم السلام. هذا فيديو وحده، هذه جات هكذا اقسم بالله، كنا قاعدين سيد قالنا ارواحوا انا وقلعين نروحوا نشوفوا تونس، وعلاش ولا problème، شوفوها وان شاء الله فيها خير. او vlog واعر هذا يعيطوا له début، انا نستناو فيه حكيم parce que هذه خطره قلنا نجيبوا حكيم باش نحكموا دوك les plans de coupe شابين و هنا ما كاش سمير، ما كاش ميتسي، ما كاش ميتسي هنايا اللي حوس من بعد كلش مغلوق، اسمعوا بينا كلش مغلوق، سماك ما كانش. ما تخش كاع تسي، معليش يا زلمة والو ما كانش ناموس يا مضبه، الله غالب ما انا ما نديرو، هذا ما شعلوش الضو، الضو ما شعلو وناقص شعلها في اللي وشي فيوز. معليش انا رايحين وخلاص. هذا هو l'avantage كي نجيبو معنا حكيم ما يراطي والو، حنا رقدنا كنا عيانين هكذاك وقابرنا. يا عمري كيفاش راقدين، لبي لبي زينة لبي. لحقنا عنابه وهذاك هو، لازم نشوفوا taxieur باش نقلعوا direct ام طبول. الي وحنا نمشوا في الطريق نسينا روحنا، ما تعشينا ما درنا حتى حاجة، متنا بالشر. ولقينا واحد supérette ça va au moins تسقي شوية، كاين شوية gruyère، كاين شوية pâté de volaille، fromage. هذه احنا في ال voyage نخافوا ما ناكلوش n'importe quoi، هذه طريق on sait jamais. تولي تجري كرشك كيفاش راك حدير شوية pâté fromage، الخبز هذايا واحد زين heureusement الحمد لله يا ربي عطاني شوية هذه واحد قسمه. انا ماشي مداري تلعب لي، انا مداري نوجد كلش، هذه خطره وجدت غير كاميرا ومشاكل وكذا وكذا، ها لعبت لنا وبتنا بالجوع. هذا نقسمو على زوج، هذا سمير. لازم تصبغ مليح. وسمير bien sûr كي مرض بدا يتفشش عليا يقول لي pressé، شوك شو يدير؟ pressé ولا يا اخي بعد ساعة تندخ فيه ويا ربي يخلص. شوف زباين عنده يومين خبز باين. شوف يده تاع فيه. الحاجة اللي عجبتني في الحدود la PAF تاعنا ما تحبطش من الطوموبيل، ايه الله الله ولينا كيما مكسيك ماريكان، اوبتي كلوب ما الطوموبيل ما تخرج. شو ماريكان يا والله عايش شغل ماريكان. حنا les Algériens غير نجوزو الحدود direct نحوسو على connexion، ما نحوسوش نفهمو. puce عطونا puce، شرينا puce وعيطنا لصاحبنا ريزيرفنا في واحد l'hôtel بزاف شباب طابرقه. الله الله راك تشوفوا كلش. الله الله هو واعر هاد l'hôtel ماشي توسخ. خلي غدوه ان شاء الله نشوفو كيفاش داير. انا كي نشوف هادو تاع فايس تاع الجولف هادوما تماك وين نفهم beaucoup de choses. في تايلاند سمير. l'accueil تاعهم اللي يعجبني، تم يجي ليك يعطيني حوايج يطلع لك. وسمير bien sûr لازم يبدا يتمهبل، هاي 1:30 تاع الليل. المشاكل يا سمير، هاي 1:30 خلي غدوه ان شاء الله. دركا مفتاح ما كاش. هي الدنيا نضرب بها في اوندر. وهنا يبدا مغامرة سمير ورمزي، ندعو الربي ان شاء الله. راكم تشوفوا les vacances l'inspecteur طاهر في تونس. السلام عليكم. الله الله، الحمد لله ما تعذبناش بزاف، رانا في اوتيل بزاف شباب. سميرة وداير حالة، لحقنا ça va، كلش كان bien، même les gens هنا sympathiques هايلين، ça fait plaisir غير يتبسموا. الله يسلمك. احنا الاخرانيين في l'hôtel جينا، حنا من الاخرانيين. والله normal، حنا هما الاخرانيين ونعيطوا normal. ها نديروا bon étage واحد باينة هذه حاجة باينة، والاخر troisième étage. رمينا فوقك كيف ايوم بعد. سمير طلع قبل لي ال chambre وقال لي بزاف شابه، وحب هو يفتح لي الباب ويوري لي كيفاش فتحوا له. قد هذا السي ولا يدخل السي هي تحل البرد يخرج. واحد يكون عيان تعبان ويدخل ويشوف chambre هكذا، اي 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 يطلع له ال moral. دوك تعيشوا معنا. هذه نحبها انا. سمير سمير واش الحبة هذه كاسمه؟ خالتي اقسم بالله البنك هذا يعنق او يدير لك هكذا. impossible نوض 19 impossible. impossible. شوف هذه غير digital. هايلي قلقونيش قلقوني نوضوني. هذه فيها عفسه سامع، فيها عفسه تاع براك براك. اسمع شوف شاب الله يبارك. لا قوة الله يبارك. هذا باش هذا لو تشوف اللي فيه. هاي ولا في العيون ولا في العين راح تدور. شي واحد digital باين. شي تاع digital تاع impossible. نوضوني بالسيف pour le petit déjeuner، عندهم الحق مزية داروها باش نبروفيتيو مليح من l'hôtel هذا. ندور سامع مازال ما لقيتش انا. تصبح ناض وما سامي هكذا. تاع الصومو. اسباني ما كليتي. سمير واخا اي تلفة سمير. انا كلينا بها الحمد لله. لا لا انتيك. صومو خويا. شوي ترع مازال وحيد. الله يبارك. شباب الله يبارك بزاف شباب. ماشي حنا صباح ربي جينا في الليل حنايا، حسبت لنا l'hôtel فارغ. الله يبارك كاين الناس معمر بزاف. راني نحب نشوف la vue تاعو انا، la vue تاعو واعرة بزاف. oh là là ديك la plage، la plage تاعو ماشي سهلة. انا راني ميت بالنعاس، ما رقدتش، داقت لي جاتني عمري واحد الفراش يعنقك ما يخليكش تنوض كاع. يا هكذاك وجاو نوضوني قالوا لي ارواح نوض. عيطوا تاع الصوف عيط من النوم. اما مرتين تاع الصوف. احنا دوك ناكلوا شوية نفطنوا مليح باك نتكلوا على ربي ونوروا لكم l'hôtel هذا بزاف قوة ماشي تمسخر. انا و la ponctualité ما نتفاهموش كاع، مسكين معز هبلناه كل دقيقة نقول راني جاي خلاص c'est bon، وانا ناخذ la douche بعقلي راني جاي. الله الله در ربي ان شاء الله. نوض retard نفطر retard بل وقتي والفنا normal. toujours retard بصح انت نلبس لها خفيف ظريف، هاولي خفيف ظريف ما طولش. فيها الضباب. ما سخون يا حبيبي. هاي نخرجوا. ولي يا سمير. هلا هاي هنا. السلام عليكم، واش راكي لاباس يا بنت الحلال؟ الله يبارك يا بنت الحلال. معليش عطينا كارطه ندخلوا chambre نسيت روحي. شكرا جزيلا. واسمها كريمة، كريمة سوماري. الله الله هي تضحك والله ما على بالي وين حطيتها. انا دوشت بها. كريمة بنت الحومة مريومة. وشنو؟ جبتها معايا. هذه بعد شي طلبوا برا. كريمة يا كريمة تسنى. الله الله يا بابا سيدي منصور، كيما راحت الشرطة يا بابا، والشرطة ما عطيهاليش يا شريمه. لا لا. شكرا شكرا. شكرا جزيلا. عفوا. السلام عليكم ورحمة الله. ايه اخي عجبني اللغة الفصحى يا بدك خراتشوس بسيطة. سمير وش رانا؟ الله قلعه مليح اليوم. ماشي كي تملح. حكيم الله الله. افتح يا سمسم. la cigale هذا يمشي معروفة بالك internationale. خو على حكيم، شو les plans تاع حكيم واعر واعر خويا واعر. ليش هذا واعر سميرة؟ كيفاش دخل بلا بلا. كيفاش دخلوه ما على بالوش. سمير هذا قبل ما يبنوه داره. ماشي موسخ. ماشي موسخ. لا لا كلش مليح. انت لما تضحك. السلام عليكم. هو يضحك هو مجنب او زعفان كل بنان. هاد الخطرة جبنا معنا حكيم باش نديرو vlog بزاف شباب، حبينا نيفوليو شوية في la qualité، بصح الخدامين تاع l'hôtel شافونا ندورو هكذاك، قالوا لنا نتوما واش ديروا؟ عرفناهم بزنقه كريزي، قلنا لهم حنا des artistes algériens معروفين نديرو des vlogs على voyage تاعنا، وحنا رانا هنا في تونس ماذا بينا تورونا كاع واش كاين عندكم، وهما قيمونا وتهلاو فينا وراونا كاع واش كاين في l'hôtel، هذيك هي اللي كنت نحوس عليها. même هما تانيك وراونا واحد les suites ما شاء الله، واحد les vues. وسامي الخليت ويتنعنع، هذا هو ال vacances. طلع deuxième هذه هي. جيت تعرفوا famille ديال تعرفوا. مليحة. هذه اسمها duplex suite. Deux chambres à coucher. Déjà هذه suite. انا غير بالك هنا تبدا دير تاع تيتانيك سامير هنا. دير تاع تيتانيك سامير. والله ما كان. دار. لا شوف دار. انا دار. انا ليه بالك. لا دار. الله. اسمع منا تاع البحر. دار. كيفاش؟ Suite هذه واعرة ماشي سهلة. هذا واعرة بزاف. تحب la piscine تحب بحر خير. والله ها la piscine بحر، même بحر تجيك شغل piscine ما شاء الله. بابا mais ça va شوف ليك يقولوا توانسة ما عندهمش جبال et tout، هاي كاينه la nature كلش سوا سوا كيما تاع الجزائر. Déjà هاي قدامها قاله كلش هنايا littoral الواحد، بصح الرمل شوف كيش داير، الرمل الابيض هذا سمير. هذا اللي ما يلصقش. ما يلصقش هذا. نروح نشوف المهول هو راح يحوس. Suite هذه بحر هذه الله يبارك. نحوسوا على سمير. خلاص سمير راه حط كلش، ما انا حطيت كلش. يا سمير شنو هذه سمير؟ حبت الماكلة بزاف صباح. شنو عمرك حسبت لي مراية وهي ماشي مراية؟ ماشي هذا مليح طافي على بالك. هذه suite fort. سامر مع الاخر نقولوا له خلاص عدلت معاهم اخرى جايين عاودوا دورت الخلوس يا لوزي يا قلب اللوزي. شكرا جزيلا صديقي. واش حبيت نقول لك؟ ما شاء الله مليحة، غادي نعاودوا نجوها ان شاء الله. وساعدنا. سون سمير قلنا لهم انا حابين نشوفوا اللي يديروا باصة سمير مريض لازم تعتنيوا مليح به باش هكذا ما خرجين نعاودوا نجوا. انا رايحين باصة قبه. كاين هنا تاع sport et tout العفايس وليك حاجة مليحة زعما اللي عندهم يجوا en famille ودراري et tout يهبلوهم، ها يجيبوهم هنايا عندهم الروضة. ممكن يعيطوا ما تسمعش. ممكن يعيطوا ما تسمعش. ميمي. سمير l'inspecteur طار، شوف ما يطلق والو، حاجة ما يراطيها. هذا هو الدكتور. C'est pas passé chez nous. لا لا لا. عطيني ال CV تاعك كيف الخاطر. Il est malade. Cassé mais placé. Coup de ciseaux كيما الامريكا. هيا خلاص. تلاقينا مع directeur تاع سبا و présenta لنا كلش، بصح شوفوا النظام كيفاش، شغلك داخل السبيطار، دير sachet في رجلك وتمشى. سمير قتلني بالضحك. ورانا واحد العفايس anti-glissante anti كدا هذاك vestiaire anti ناموس. anti ناموس. 2300 mètres carrés de superficie. الله يبارك. سمير ارواح ارواح تشوف سمير هنايا عايلي وليك en face عليك وشنو؟ حنا نشوفوهم ما يشوفوناش. مليحة. تحب la piscine تحب البحر هاي لك. الحمد لله عجبني ال bassin هنايا. لاباس. لا مش خاطر. هنا كاين تلفزيون ولا؟ Coucher, assis, rééducation, relaxation, non, vous n'avez pas problème. Hein. Donc le soir, ça prend des couleurs très agréables, donc le vert, rouge. ما يفهم فيها ما تروحش يفهم فيها. يفهموا في زوج، يفهم واحد مش يفهم زوج، ويفهمني ويفهمني ويفهم. سمير عنده problème les télévisions، شوف les écrans كاع يخلط فيهم في الطيارة هنايا. بحالها. ما تخافش. كبير بزاف، قد ما مشينا مازال ما كملناش، دوك تزيدوا تشوفوا سبا تاع الصح هذا. Et les douches. غير هكذا غير هكذا تشعل. Et le printemps, avec la température de l'eau qui suit, donc là c'est tiède, après il y aura l'eau froide. هكذا. Ambiance, couleur, lumière, donc, et effet sonore, vous allez voir. أنا نسمع زواوش. كاين دندو. L'hiver. اسمع الرعد. لا لا نرقد انا. الرعد هو. لازم الرعد. اسمع يا سيدي. لا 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 ماشي هكا. C'est bon. عاودوا ولا لا. هنا دوك حنشمخو. اجري اجري حتشمخ. اروح لهنا سامع. بداو الموجات. عرفت هذه شنو سامع؟ ما نصاش في الماء. كاين بزاف des équipes يجوا هنا يديروا préparation physique، l'équipe nationale تاع تونس هنا دارت، même سطيف وقسنطينه داروا هنا préparation physique تاعهم. سامي ما قدرتش نوض بابا. غير بالعقل غير بالعقل. انا واش يماني. يا حبسها. وحبست. Stop. يرقد سامي. حبس ديكلوش. حبك يدير relax وما نعيطوش. يخرج من الصونا ويدير ما غير بالعقل ويدير هكذايا، هي لازم الصونا الماء بارد direct باش واحد muscle او هذوك les réseaux تاعو. Alors هنا وشنو يدير لك هنا؟ هذا هو premier challenge انا وسمير، بعثني على راسي ما بارد ما glacé يا يما وليد كي الزاوج. لا يا ربي ما فيهاش. سمحونا تشويش. ما بان مسؤول ما بان شو كي صاوج. ايوه هذه ايوه هذه. عندهم plusieurs box تاع ماساج بزاف، كل واحد والنوع تاعو، راكم تشوفوه معنا، et surtout الحمامات. انا وسمير تلفتنا واش نديرو، قعدنا غير ندورو في l'hôtel كبير ما شاء الله، journée complète ما تقدرش تحوسو كاع. المهم حنا وجعنا وحبينا نروحو نحوسو وين نروحو ناكلو، زدنا ديكوفرينا la piscine، شفنا les gens sympas، ناس كاع هايلين. قعدنا نستناو باش نروحو نفطرو وبدينا نتمهبلو comme d'habitude. السلام عليكم دور ربي ان شاء الله. هي حاجة مليحة هناك بزاف calme، غير حنا تاع الحوايج انا سمير حنا ما نقدروش لازم نديرو شبيه ما تحبش l'hôtel. انا مانيش معك، اسمح لي انا مانيش معك. يا اليك salade de poulpe يا انا نموت عليها. deuxième challenge انا وسامي رميتو على راسو كيما دا لي مقبل، قلت له هاي ناكلو الهريسه، انا دقت غير شوية لعبتها له وهو مسكين ضرب مليح. يعني نعرف احنا يدمعون. انا هذا نبيع كلش، انا نبيع تفضل لي موعد، انا نبيع رمزي هو دخل منا جاب سلام، انا نبيع. عشان يشرب قرعه زيت زيتون. جيبوا لي من روبيني. اي والله هذا تاع روبيني ونيفيشي. ها اسمه بيشي، هذا بيشي اللي يحل فيها في الجزائر. ملي لحقنا لتونس وسامر يكوموندي غير في الحوت، قلت له باذنجان légumes، قال لي هادوك غير في الجزائر، انني في تونس ناكل حوت. بصحتك خويا، قال لي هكذا مليح باش يبرى l'épaule. زعما الطبيب قال له هكذايا، وكي تشبع الكرش راسي يولي يغني هكذا. الناس زمان قالوا، وحنا حبينا نعملوا شوية جو كيما يقولوا توانسة. بيانو صح او مغلوب صح الصامت حبيت وانا ندربك. يخدموا خدمتهم من قلبهم، c'est ça. شوف انا نقول له انا، هو يقول لي لا لا انا نعاونك خدمتي. ها هما هكذا، انا بعاد بعاد بزاف باش نلحقوا هذا الشيء. eh oui لازم يفهموها بلي هذه خدمة normale، هو قرا باش يخدم هكذايا، كاينه قرايه ماشي تمسخير. درنا check out وخلينا حوايجنا في la réception باش نروحوا terrain golf نلعبوا شوية. La Cigale طبرقه جولف، هنا نلعبوا الجولف. خسارة سميرة بيد وحده، انا في حياتي ما لعبت جولف ما نكذبش عليكم، اليوم حنسيها ما نعرفش خاطيني كاع، mais بزاف شباب. او حكيمي هو يبريباري في روحو سمير خلاص بدا المشاكل. انت واش كنت حاب؟ قدام directeur sérieux بارك. سمير اسمع، انا طايحين les artistes خشان ومحترمونا كاع وكلش، يعرفونا زعما الصح. نبداو ندير مشاكل. سلام يتبسموا الله الله تبسموا، تحب يتبسموا؟ انا نحب. تحب شي واحد يشنف؟ حنا ولفناهم يشنفوا بزاف، انا ولفتهم اللي يشنفوا، ولات لي هذا كيشنف عليا. هايلة شوف شحال سهلة ومكتوبها go stop يا اقسم بالله غير جو يا غير جو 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 يا جو. حنا لا غالب ما نقدروش نبداو المشاكل. ابقى على خير. ارسلنا ليكم ليكم يا وسلحدهم يا وش عامل هيك اذا بالك. جاو جاو يا حكيم حط رجليك من اللور وقلع يا حكيم. ها ويلا شي غابه تاع بوشاوي. حكيم راك عاجبني كش راك دير حكيم وتسلى ليكا. اصبر حبس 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 خير خير. شنو؟ شحال شو الكاميرا؟ ها شحال شو الكاميرا؟ حبس. واش حبيت؟ دقيقة. واش حبيت سامي؟ ما داروا كيشي حنا نديرو بيشي. شنو هادي سامي؟ هذه دايرة حاله في الماريكان. ميكي. تاع كيكي. ايا روح كيكي. احنا بلا طوموبيل، احنا في الجولف. كيكي إدي ميكي إدي ماكي لا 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 كده كده إدي كيكي إدي ماكي. بسم الله طلع تحبط. يا راسو اسمع جميل يا سيدي الميكي. واسمها هذه ميكي. اسمها فمي كيكي. هيا بينا. هيا كيكي. directeur يستنى فينا voilà. او يستنى فينا directeur. هيا. Désolé, on a fait Kiki. Mickey, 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 Tom et Jerry, Mickey, Tom et Jerry, Tom Disney, Pikachu. ما تحشم يا كيكي. شكون كيكي هذايا؟ ما بالي بأمريكا. لا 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 اجيش تحوط. هذنا في الجولف صح ماشي كيف؟ لا احنا الابيا. الابيا. اي معنى الابيا. Le club ولا terrain golf تاع طبرقه شباب بزاف، تابع l'hôtel La Cigale، عنده واحد la vue sur mer قوة magnifique. انا هنا استمتعت. و l'entretien تاعو صعيب بزاف، كاين الملح تاع البحر وهكذاك قعد خضر. كاين ناس يروحوا partout au monde، او كاين هنا قدامنا برك la frontière خفيف ظريف. يا خوتي واش نقول لكم، une merveille، expérience extraordinaire قسما بالله غير fort. هذه هي العفسة تاعنا الاخرانية، مازال ان شاء الله دوك نروحوا نلعبوا دوك الفلوطه، نلعبوا موراها نروحوا نجيبوا حوايجنا من la réception ونقلعوا direction حمامات. سمير ليك الطافي شوف مديري ماشي تاع الصحة بالك. خدنا الدوسه تاع الدار. C'est du vrai ça. C'est du vrai، c'est vrai. عباك تشوفوه كيفاش، اقسم بالله نشوف زربيه. c'est putting green. انا حاب نرقد هنا، انا نجيبها في هذاك ال lac هذاك حاجة واحدة. سامر ليه مانيش مامن، ما قال لك سامر ما يحبش يصفر، هذا باين يضلوا يسقوه خضر يتقوبي تتنفس. ما عرفتش واش نفسر، خلاص نفهمكم. شوف green voilà هايلي خير من الزربيه تاع الدار. ليك الله يبارك وجايك شغل صح، هذا ماشي تمسخير، ما كاين والو سمير. شوف ما يبومبي ما نفهمتش انا، وفيه واحد التقابي spécial. هادو هما les rémules صح باش يتنفس، دايرين له عفايس باش يتنفس. راكم تخدموا في 5 juillet لازم ديروا لنا عفايس باش يتنفسوا. Putter voilà، هذا هو putter. Voilà, c'est un putter. Dans un sac de golf, on a 14 clubs. تسمى هكذا نسيو هنا بوتيها. Pas avec le poignet pour faire comme ça. هذا عنده épaule واحد مسكين. حبط شوية les genoux، حبط les genoux. Des millions et des millions de خسر des millions dollars، انا ما كان عندي حتى مليون دولار بصح حنا خسروا درك. لا لا طلعتها. لا طلعت. Oui, il faut terminer, toujours il faut terminer. مسموطة هذه خشينو. تاع اللومي هذه. خلا سمير. 1 million de dollars. 1 million de dollars. صحة سمير صحة. روح برك. ندير مع ال selfie. Troisième challenge هنا وسامر، شكون يربح في الجولف؟ في ميزكم شكون؟ رابح رابح، اللي ضرب قل هذاك هو اللي يربح. شحال متر؟ ماشي شحال متر، حقنا 16 16. ماشي صباح. Deuxième coup. En deux coups. En deux coups. وانا بيد وحده. Eh oui ربح سمير بيد وحده، الله يبارك خويا راك حاجة fort، مبروك عليك les millions dollars. وانا راني ضايف جدا، معليش هاد الحلقة ربحتني انت يا سمير 2-1. حنا تاع les photos برك. حكمت كاش فوطو ولا والو؟ تدير carte visite. نجيو كيف كيف. ما تصناش نجي مع المرا، تجي وحده. تجي وحده. طبرقة عجبتنا بزاف، surtout هاد l'hôtel ما شاء الله، الله يبارك. ان شاء الله يا ربي نعاودو نوليو ليكم وتتهلاو فينا. Allez خوتي، مازال vlog 2، راكم تشوفوا انا رايحين حمامات ومازال واحد les surprises شابين بزاف. سمير ورمزي زنقة كريزي وندور ربي ان شاء الله. ايا رول، ما تنساوش toujours abonnez، ندور ربي. وبالعربية يتبع، وبالفرنسي à suivre، وبال anglais to be continued. Allez.